هو والفقهاء ما حبوش يشوفوا لهذا الشيء هذا اللي هو يبهدل فينا حنايا، حنا رانا نغليو من تحت انا. ما يخليش، شوف هذه صوره هذه، لا ما نغطيوش الشمس بالغربال يا رضوان. المنتخب الوطني لأقل من 23 سنة المتواجد حاليا بكوماسي في غانا لإجراء لقاء العودة أمام غانا أمين أكساس. لقاء الذهاب انتهى بالتعادل، تعادل كنا ننتظر أن تكون النتيجة أحسن بالنظر لمجريات اللعب. الجزائر ضيعت بعض الفرص، أعطينا فرص هذه المواجهة التي دخلها المنتخب الوطني بقوة، خاصة مع هذا المدافع الأيمن. كان اكتشاف هذه المباراة مدافع باري الإيطالي، هذا اللاعب الذي صراحة ظهر لي أنا شخصيا أحسن بكثير من لوريس لاعب منتخب الأول، منتخبنا الوطني الذي حاول في الكثير من المرات أن يفتتح باب التسجيل دون جدوى رغم بعض الفرص أمام منتخب منظم، منتخب غانا المنظم. ضربة الجزاء التي صفرت في الدقائق الأخيرة، لكن بكرار ضيع هذا أو ضيع الضربة ليأتي هدف منتخب غانا في الدقائق الأخيرة. أعطينا الهدف هذا بالإعادة، هدف يتحمل مسؤوليته الحارس، حارس نادي نيس الفرنسي بوهندي الذي جدد مؤخرا مع نادي نيس الفرنسي. هدف صعب من مهمة المنتخبنا الوطني. الهدف كما تشاهدون سجل في دقيقة 86، هدف صراحة لم أفهمه تماما لماذا الحارس لم يخرج الكرة، رغم أنه كانوا بإمكانه أن يدفعها خارج إطار المرمى، لكن الهدف سجل وكان التقدم لمنتخب. هنا تظهر بأنه الحارس هذا يلعب في نادي نيس الفرنسي كحارس ثالث، نقطة استفهام كبيرة قبل أن يعدل الخضر النتيجة عن طريق ضربة جزاء أخرى بعد أن لمست الكرة المدافع الغاني لتعدل الجزائر النتيجة في الدقائق في الوقت بدل ضائع. هدف لمثله قبل لقاء يوم الثلاثاء في كوماسي على الساعة 2 في شهر رمضان بغانا. علي بن شيخ، هدف مقابل هدف، نتيجة مفخخة، نتيجة ماشي في صالحنا. علينا الآن أن نذهب إلى أو متواجدين احنا في غانا من أجل العودة بالتأهل. Je l'espère، نتمنى لهم match retour يديروا résultat، je leur souhaite يديروا un bon résultat. U23, c'est-à-dire 22, 21 ans, produisent ce football. أنا ليا je suis pas d'accord. Normalement, à cet âge-là, 21 ans, 22 ans, généralement des joueurs يكون le niveau ماشي غير حنا الكانا ولا كاع يكون le niveau. Bon, هذوما اللي يلعبوا les Jeux Olympiques, c'est les U23 généralement. Eh, 20, eh, ben, il faut expliquer aux gens, les U23, c'est entre 20 et 21 ans et 22 ans. كاين عندهم كيما في الغانا ولا في الجزائر، كاين اللي اصغر، كاين اللي عندهم 19، même في ارسنال عندهم 16. Bien sûr. في ارسنال وفي برشلونه كاين. ايه voilà، في برشلونه يلعب في l'équipe. غابي 17 سنه. 17 يلعب في l'équipe A في البرشلونه هو بيدري، donc مش ça veut rien dire. Je leur souhaite ان شاء الله يديروا un bon. الخطا اللي ارتكبه الحارس، هل تعتبروا بلي كان قادر يتفادى؟ تكلم عليه امين، il avait juste, normalement يزيد يديكالي un pas لور ويحكم ال ballon. Bon, دار une faute, ça peut arriver. يلعب في نيس، comme هنا خاين ناقصين بزاف les gardiens في الجزائر، donc ينجم يتحسن ويسقم روحه. هذا خطأ بدائي يا جماعة، لا يمكن أن نخطأ بمثل هذه الطريقة. هي وراه المشكل، ورقة تاع اللي عندها شحال يعاود جبدها وعطيها. هكذا. الاخر c'est rien، الاخر يجيب القدرة، الاخر يطبطب بالقرعة تاع بلاستيك. هذا هو، هذه هذا هو. الفقهاء ما حبوش يشوفوا لهذا الشيء هذا اللي هو يبهدل فينا حنايا، حنا رانا نغليو من تحت. انا كي نشوف des images pareilles نقول واش راني ندير انا في هذا ال football هذا؟ هو c'est normal، راك تشوف غير الكوارث، بصح واحد ما حب يتحرك. On a l'impression que بالعاني باش نوسخوا الصوره تاعنا. هذه هي، واش تحب دير؟ المفروض كما قلت رضوان عنده البروتوكول ديالو هو اللي يسيرو، ما يخليهش. شوف هذه الصوره هذه. على كل حال. اليوم رضوان، البروتوكول هذايا، رئيس الاتحادية لازم يكون عنده بروتوكول ويمشي به، هو اللي يدخلوا من يخرجوا من، ما يجيش يقعد يدق في الباب وغالقين عليه الباب. واضح، نعم. نغلق ملف البطاقة الحمراء ونروح مباشرة.